السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم جميعا. تخيل ممرا مائيا ضيقا تمر عبره ثروة العالم وتتجه نحوه القوى الكبرى. هذا هو مضيق هرمز. لكن هل تساءلت يوما لماذا يسمى هرمز؟ وهل سمعت من قبل بمملكة هرمز العربية؟ القصة أقدم بكثير مما تتخيل. قبل الإسلام بقرون في بلاد فارس كان هناك إله يدعى أهورا مازدا، إله النور والحكمة. أهورا تعني الإله، ومازدا تعني الحكمة، ومع مرور الزمن اختصر الاسم ليصبح هرمز، اسم لم يكن مجرد تسمية بل رمزا للقوة والطهارة والقداسة، حتى أن بعض القدماء اعتقدوا أن مياه الخليج نفسها تطهر كل ما يمر بها. ثم تغير كل شيء مع وصول الإسلام في القرن السابع. سقطت الإمبراطورية الساسانية ودخلت المنطقة عصرا جديدا. بقي الاسم هرمز، لكن المعنى تغير. لم يعد اسم إله، بل أصبح اسما لمكان سيصبح لاحقا أحد أهم مراكز التجارة في العالم الإسلامي. في البداية كانت مجرد مدينة ساحلية هادئة، لكن موقعها كان سرها الحقيقي. سفن من الهند محملة بالتوابل والحرير، وأخرى من الصين تحمل الكنوز والبضائع النادرة، كلها تمر من هنا. ومع مرور الوقت تحولت هرمز من ميناء إلى قوة، ثم إلى مملكة. لكن القوة تجلب الخطر. مع اجتياح المغول للمنطقة أدرك حكام هرمز أن مدينتهم لم تعد آمنة، فاتخذوا قرارا جريئا بل مجنونا: نقل المدينة بالكامل إلى جزيرة قاحلة في البحر. لا ماء، لا زراعة، لا حياة، لكن موقع لا يقهر. وهنا بدأت الأسطورة. تحولت هرمز إلى مركز تجاري عالمي. تجار من كل مكان، من الهند، من الصين، من أفريقيا، ومن قلب العالم الإسلامي، كلهم يلتقون هنا. ابن بطوطة وصفها بأنها مدينة عظيمة مليئة بالحياة، مدينة لا تنام. وكانت تعرف باسم دار الأمان، حيث يمكن لأي تاجر أن يبيع ويشتري دون خوف. لم تكن هرمز مجرد مدينة، بل كانت تتحكم في التجارة. أي سفينة تمر تدفع، أي تجارة تعبر تراقب. ببساطة من يسيطر على هرمز يسيطر على الخليج وعلى جزء كبير من تجارة العالم. لكن الثراء لا يبقى مخفيا. في القرن السادس عشر ظهرت قوة جديدة. البرتغاليون جاءوا من بعيد، لكن هدفهم كان واضحا: السيطرة على التجارة وسحب الثروة من الشرق إلى أوروبا. وهرمز كانت الجائزة الكبرى. لكن السقوط لم يكن النهاية، كان بداية احتلال. البرتغاليون لم يأتوا فقط للسيطرة، بل لإعادة رسم خارطة التجارة. بنوا حصنا ضخما على الجزيرة، وأصبحوا يتحكمون في كل سفينة، في كل سلعة، في كل درهم يمر عبر الخليج. التجارة التي كانت بيد المسلمين لقرون بدأت تتحول تدريجيا إلى أوروبا، وأصبحت هرمز ليست عاصمة تجارة، بل محطة جباية لصالح قوة أجنبية. لكن السيطرة لم تكن مستقرة. السكان لم ينسوا، والقوى الإقليمية كانت تراقب. الدولة الصفوية في إيران
كانت ترى في هرمز مفتاحا للسيادة، وفي الجهة الأخرى كانت إنجلترا تبحث عن موطئ قدم في عالم التجارة الشرقية. ثم حدث ما لم يكن متوقعا، تحالف بين الشرق والغرب، الصفويون والإنجليز، هدفهم واحد: كسر احتكار البرتغاليين. وفي عام 1622 بدأت المعركة الحاسمة، هجوم من البر وآخر من البحر، والبرتغاليون الذين سيطروا لعقود بدأوا ينهارون حتى سقطت القلعة وطردوا من هرمز، بل ومن الخليج بأكمله. انتهى عصرهم، لكن لم تعد هرمز كما كانت. رغم النصر لم تستعد هرمز مجدها. لماذا؟ لأن اللعبة تغيرت. الصفويون وبالاتفاق مع الإنجليز حولوا مركز التجارة إلى ميناء جديد، بندر عباس. وهنا حدث التحول الكبير. التجار بدأوا يغادرون، السفن غيرت مساراتها، والحياة انسحبت من هرمز. المدينة التي كانت يوما مركز العالم التجاري أصبحت مجرد ذكرى. مملكة هرمز التي سيطرت على التجارة واختارت موقعها بذكاء لم تسقط بالحرب فقط، بل سقطت عندما تغيرت طرق التجارة. لكن التاريخ لا يختفي، فاليوم عاد مضيق هرمز ليكون في قلب العالم، ليس بسبب التوابل ولا الحرير، بل بسبب النفط. من إله قديم إلى مملكة عظيمة، إلى احتلال أجنبي، ثم تحرر، ثم نسيان. قصة هرمز تذكرنا بشيء واحد: أن القوة لا تدوم، وأن من يتحكم في الطريق يكتب التاريخ. شكرا لكم على المتابعة، ولا تنسوا الإعجاب والمشاركة والاشتراك في القناة.